السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة جديدة بشكل جديد من أشكال غرزة الزجزاج. يصلح للملابس والمفروشات، يعني نقدر نعمل منه كملابس شال مستطيل أو كوفية أو بلوزة أو كارديجان، وكمان ممكن نعمل منه شنطة، وكمان ممكن نعمل منه مفرش للسرير أو ستارة. هيكون جميل جدا ومميز وسهل وبسيط في نفس الوقت. أتمنى غرزتنا النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. غرزتنا النهاردة ممكن نشغلها بلون واحد بس سادة، وممكن نشغلها بالخيوط التشانجا، وممكن ندمج ما بين التشانجا وكمان الخيط السادة. يعني بتجيبي بكرة ملونة تشانجا وبتجيبي بكرة سادة وبتشتغلي سطر من هنا وسطر من هنا، وهكذا بتيجي نتيجة جميلة جدا. بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. نوع الخيط اللي هنستخدمه مع بعض النهاردة هيمالايا، وهو انتي بيلينج يعني ما بيوبرش. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. غرزتنا النهاردة عدد سلاسل البداية الخاص بيها مضاعفات رقم 8، وبعد ما بضاعف رقم 8 بزود سلسلة واحدة بس، وبعد السلسلة اللي بنزودها بس السلسلة اللي بزودها بتكون تكملة العدد اللي بشتغل عليه. أما بعد السلسلة دي بشتغل 4 سلسلة بيكونوا ارتفاعي الأول غرزة وسلسلة كمان بعدهم مسافة. بلف الخيط حلقة على الهواء وبدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8. برجع تاني، 1 2 3 4 5 6 7 8. كمان مرة، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما اشتغلنا مضاعفات رقم 8 زي ما احنا شايفين، في النهاية بزود ايه يا بنات؟ بزود سلسلة واحدة بس، 1 سلسلة. فوق السلسلة دي بزود 1 2 3 4. هعتبر السلسلة الأولى اللي هي طبعا آخر واحدة اشتغلتها مسافة ما بين العمود اللي أنا اشتغلته اللي هو ال3 سلاسل اللي تحتها، يعني كده عدينا 4، وبينها وبين المكان اللي اروح اشتغل فيه. وكمان السلسلة اللي بعدهم هتكون هي العمود اللي انا اشتغلت فيها اول عمود، اذا رقم 5 بسيبها، وكمان رقم 6 بسيبها لان هي المسافة اللي بسيبها تحت السلسلة اللي عندي فوق. يبقى بسيب 1 2 3 4 5 6، وبروح لرقم 7 ببتدي اكون عمود بلفة واحد. بيكون عندي على الابره حلقه. ازاي بكون العمود بلفه؟ بلف لفه واحده لانه عمود بلفه واحده، معنى انك تلف الخيط على الابره مره واحده. كده بقى معايا حلقتين. بعد 1 2 3 4 5 6، وفي رقم 7 بدخل في الحلقه الخلفيه، اسحب الخيط واخرج. معانا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كده بعتبر نفسي يا بنات اشتغلت عمود سلسله عمود زي ما احنا شايفين اهو. كده الشكل عندي خلاص اتكون. ارجع اشتغل سلسله والف الخيط على الابره. تحت السلسله بسيب فراغ واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده عمود بلفه واحد، وبكرر لغايه ما اخلص السطر كله سلسله عمود سلسله عمود سلسله عمود، والسلسله اللي باخدها من فوق بسيب تحتها فراغ. هكمل لغايه ما اخلص السطر كله بنفس الطريقه، سلسله عمود سلسله عمود، وهكذا لغايه ما اوصل لنهايه السطر وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بنكون اشتغلنا السطر كله عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما وصلت لنهاية السطر. اشتغلت بعد العمود ده سلسلة وهسيب تحتها فراغ، وفي اخر فراغ بروح اشتغل عمود بلفة واحد. السطر اللي جاي برتفع 1 2 3، وبعتبر نفسي اشتغلت عمود فوق العمود الاخير، وبلف الشغل بيكون هو مكان العمود الاول عندي. يعني الفراغ دوت انا كده اشتغلت فوقيه عمود بلفة واحد. هشتغل كمان في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. بقى كده 2 3 4. اصبح كده كونت 4 عمود في الفراغ الاول. بعد كده هيقابلني 7 فراغات اللي هو السلسلة والعمود، كده 2 سلسلة عمود. يبقى 1 2 3 4 5 6 7. ال7 فراغات دول بشتغل فيهم 7 عمود بلفة بس، كلهم هيكونوا مجتمعين معايا مع بعض من فوق بحلقة واحدة، يعني كأني بشتغل غرزة كلاستر. طيب ازاي بنعمل كده؟ وهل باخد سلاسل قبلهم ولا لا؟ ما باخدش سلاسل. بلف الخيط على الإبرة. هاجي هنا بقى مكان السلسلة، بدخل داخل حلقتين منها واسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين وهخلي الحلقه الاخيره. هلف الخيط وفوق العمود بدخل تحت حرف الفي، هسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. كده 1 2، ومعايا طبعا الحلقه الاساسيه.
بس ما بحسبهاش من العدد بتوع الاعمدة اللي بشتغلهم، يبقى كده 1 2، وهنروح نعمل رقم 3 في السلسلة، باخد منها حلقتين زي ما احنا شايفين، واشتغل فوقيها العمود بلفة لغاية نص، واخر حلقة بتفضل معايا الابرة 1 2 3 4 هتكون فوق العمود، 5 فوق السلسلة، 6 فوق العمود، 7 هتكون فوق السلسلة. معايا كده يا بنات 1 2 3 4 5 6 7، بالإضافة للحلقة الأساسية هلف الخيط وأخرج من السبع حلقات عفوا، هيتبقوا معايا الحلقتين، الحلقة اللي طلعت بيها والحلقة اللي بعدها، بلف الخيط وأخرج منهم زي ما احنا شايفين. أرجع ألف الخيط على الإبرة، والغرزة اللي جاية العمود اللي جاي هشتغل فوقيه 7 عمود بلفة بس لغاية آخرهم. ده 1، وبرضك ما أخدتش أي سلاسل مسافة. 2 3 4 5 6 7 زي ما احنا شايفين. ارجع تاني اكرر، هشتغل على 7 فراغات هشبكهم كلهم مع بعض من فوق بحلقة واحدة. السلسلة ممكن انزل من تحت السلسلة مباشرة، 1 والعمود 2 السلسلة 3 العمود 4 السلسلة 5 العمود 6 السلسلة 7. بقى معايا 7 حلقات بالإضافة للحلقة الأساسية يبقوا 8. هلف الخيط وأخرج من 7، يتبقى معايا 2 هلف الخيط وأخرج منهم. برجع تاني هروح أشتغل في العمود اللي جاي 7 عمود بلفة في نفس الفراغ، وارجع تاني بعد كده هاخد 7 غرز مع بعض، وفي النهاية في آخر فراغ بشتغل 4 غرزة عمود بلفة. هكمل المجموعة دي والمجموعة اللي بعدها وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بعد ما اشتغلت آخر 7 عمود مع بعض في حلقة واحدة من فوق، بلف الخيط على الإبرة، وآخر سلسلة عندي من فوق هنا آخر عمود يا بنات. قبل ما اشتغل السلسلة الأخيرة دي، آخر عمود من ال7 كان في السلسلة اللي بعد العمود دوت، تمام. السلسلة اللي بعدها بدخل واشتغل فيها 4 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3 4. كده بيكون خلص معايا السطر. ببتدي تاني اكرر السطر رقم 1، وبفضل طول شغلي على مدى ارتفاعي للشغل اللي بشتغله اكرر السطر الاول والتاني الاول والتاني الاول والتاني. وطبعا بما اننا بنشتغل على السطر الاول على سلاسل، يبقى هنقول التكرار عندنا هيكون التاني والتالت، تمام يا بنات. هي نفس النتيجة، بس عشان خاطر احنا تحت بنشتغل على سلاسل لكن فوق بشتغل على الغرز، وطبعا شكل الغرز بيكون مختلف الاماكن عن مكان السلاسل، وهنشوف دلوقتي. هرتفع 1 2 3 4 سلسلة، وهعتبرهم عمود بلفة وبعد منه سلسلة. الف شغلي الناحية التانية والف الخيط على الابرة لاني هروح اشتغل عمود بلفة. اول فراغ اشتغلت فوقيه العمود اللي هو 3 سلاسل، والسلسلة اللي بعده بسيب تحتها فراغ رقم 2، يعني بسيب رقم 1 ورقم 2 بروح لرقم 3 ببتدي اشتغل عمود بلفة زي ما احنا شايفين. يبقى كده اشتغلت ايه؟ عمود سلسلة عمود، تمام يا بنات. هرجع اخد سلسلة، هلف الخيط على الابرة، هسيب تحتها فراغ اللي هي طبعا الفراغ الخاص بالاعمدة ال7 اللي مع بعض، واروح للفراغ اللي بعده واشتغل عمود سلسلة، هسيب تحتها فراغ واشتغل عمود، وهكذا سلسلة عمود سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما بخلص السطر كله بنفس الطريقة. هكمل سلسلة عمود سلسلة عمود لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل الشغل معانا. هرجع بس في اخر غرزة عشان تشوفوها معايا. كده انا اشتغلت عمود سلسلة، هلف الخيط على الابرة، اخر عمود هنا طبعا بسيبه، بروح للسلسلة الاخيرة هنا من الارتفاع واشغل فيها عمود بلفة واحد زي ما احنا شايفين. هرتفع 1 2 3 والف الخيط على الابرة والف شغلي الناحية التانية.
في نفس الفراغ الاول بشتغل كمان 3 عمود بلفة، بحيث ان بيكون معايا في بداية السطر 3 عمود بلفة، 4 عمود بلفة في الفراغ الاول و4 عمود بلفة في الفراغ الاخير. كده 2 3، واولهم طبعا الثلاث سلاسل. 4 مرة بشتغل الأعمدة كاملة، ومرة بشتغل الأعمدة كلهم في حلقة واحدة. تمام يا بنات؟ هرجع بعد كده بقى اشتغل 7 فراغات ب7 عمود بلفة لغاية نصهم، وكأني بشتغل غرزة كلاستر واحدة من فوق. كده 1 2 3 4 5 6 7. هلف الخيط واخرج من 7 حلقات، وكده بقى معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منه. هرجع الغرزة اللي جاية، العمود اللي جاي بشتغل فيه 7 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 6 7. وبكمل بنفس الطريقة الفراغات السبعة اللي جاية بشتغل عليهم 7 غرز مع بعض في حلقة واحدة من فوق، وبعديهم 7 غرز في غرزة واحدة، وارجع اكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لاخر غرزة موجودة عندي بشتغل فوقيها 4 غرزة عمود بلفة. هكمل السطر ده وارجع لكم نشوف شكل الغرزة بتاعتنا ايه مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بيكون ده شكل غرزتنا. قد ايه غرزة جميلة ومميزة، شكل من اشكال غرزة الزجزاج، باستخدام طبعا تقنية او شكل مميز سهل وبسيط، لكن محتاج مننا تركيز شوية. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، وزي ما قلنا مع بعض نقدر نستغلها اكتر من استغلال ونشغل بيها اكتر من شغل. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو فضلا ليس امرا تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.